وسباغيتي ديالي وجدات. كنديروها غير بالخضره اللي بقات لنا في الثلاجة، ديك الشياطه د اخر السيمانة اللي كتبقى لك دير بها هاد السباغيتي. المهم غندوزو لفقره التذوق. واعرة، اقسم بالله الا واعرة. خديت مقلة درت فيها شوية زيت الزيتون، درت فيها فلافل الوان حمراء صفراء خضراء، درت فيها شوية البروكولي، شوية خيزو مقطع طويل، وشوية صدر الدجاج. راني درت معلقه د مطيشه د الحك، درت شوية ديال الملحة، غنزيد شوية د الابزار، غندير التوابل اللي كنت وريتكم هادو ديال الشينوا زوينين كيعطيو واحد المذاق زوين. انا غنزيد هاد لاصوص هادي حلوة حارة، ما عنديش قولوا لي غنزيد حتى هادي، انا ما عنديش الصوجه c'est pour ça خلطت هاد les sauces اللي لقيتهم عندي في الثلاجة كندير منهم باش تعطينا داك المذاق asiatique. غندير واحد شوية د الهريسه، شوية على حساب الوليدات وصافي باش يقدروا ياكلوه. وسنخلط ونجلط صافي، نخليها غير شي شوية، ما نخليش الخضرة ديالي طيب بزاف، انا ما بغيتهاش طيب بزاف، بغيتها تبقى croustillante صافي. ومن طيب غادي نديرو فيها سباغيتي ديالنا. هنا من بعد ما طابت الخضرة كيف قلت لكم ما طيبوهاش بزاف، خصها تبقى croustillante. غادي نزيد عليها سباغيتي. نخلط سباغيتي مع هاد الخضيره ونخليها واحد شوية فوق العافية باش تشرب ليا ديك la sauce ديال الخضرة وصافي. وهاد السباغيتي ديالنا واجدة. نهرك بهذا احسن. صافي السباغيتي ديالنا واجدة، غندير في الطبسيل باش ناكل. وسباغيتي ديالي وجدات. المهم غندوزو لفقره التذوق. واعرة، اقسم بالله الا واعرة، خطيرة خطيرة. واعرة rien à dire. فنه سهلة سهلة والله الا كتوجد في 10 دقائق، والله الا في 10 دقائق توجديها سهلة ويموتوا عليها وليداتك. يلا bye bye.